السلام عليكم حبايب قلبي، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ مشتاقين لكم. اي والله ساعة 5:00 نايمين، 7:00 قعدنا. اكو وطنية من الصبح 24 ساعة، مو من الصبح الليل، 24 ساعة، تجي نص ساعة بنص ساعة. وينك هيجي؟ من خرب قبر الموتاك، خرب جفن موتاك وزير الفراش. مو عيب وزير الكهرباء، انت منو ملتزمك؟ علي بن ابي طالب، الحمزة، شو ما حد ما يحكي وياك عمي. عالم نايم هذول جيرانك، هذا تعطيهم كهرباء. بحثا اخر يا بهف عيني البرده، خلي يضربكم الهواء، خلي يلزق علج بالخلفيه على الدولي. يا دا نشوف يا قواد ملتزمك، انت شنو وزير الكهرباء؟ غير نفتهم شنو تشوك بوك. اني لو جيرانك كعدمه اللي ابن ابنك هذا الصغير بالقماطه كتلة خلاص. على مو شنو قلبك يحترق؟ لان احنا قلبنا محروق، الدنيا مشتعلة عندنا، لا شغل لا عمل لا تعيين لا تشوك لا بوك. تجي تطفي كهرباء عمي، انا من اقعد من النوم ما اشوف. الله وكيلك محمد كفيلك، 100 قدامي اقتلهم. عينة تايسون تقعد راح لك الك عدمك، لا تعوفه خالي. ايش اسوي لك؟ ابن لابنك هذا اللي زود ذاك يوم الفطيسه، ابن الفطيسه اعدمه يجي قدام العالم، اذبح هذا بالقماط، وابنك الفطيسه هم اذبحه واعوفك هيجي، خليك تتقلب مثلي. شلون انا يومي اتقلب من وراء الكهرباء؟ ادري خرب روح على ابوك ما تحس. شنو انت غير قابلية؟ قلت راح نسويها بفلوس، قلنا لكم عمي سووها، اهلا وسهلا بكم، سووها بفلوس. تعالوا طونا 20 امبير، 25 امبير، ايش قد يكفينا؟ طونا يا اخويا ساعة مولده 25 امبير. اني يصير بالبيت ماكو كهرباء وطنية، ماكو شيء عمي، هذا كله على على السحب. مولده ماكو، اتفاقات وفرارات مال مولده لا تجوزون منها عمي. على مود شنو جا الصيف يابا يطفوها ماكو. على مود شنو الذهبي؟ ها اي خلينا نسحب ذهبي، ماكو كهرباء يا معود. وهاي وانت نايم يابا وزير الكهرباء، من خرب روحه لابوك. وين ما نايم؟ على يا صوب بده يتقلى هسه، اريد يتقلى زين. بس جيرانك كلام داريهم يابا، ما ادري بيا منطقة هسه حاليا انت، كلام داريهم ما يحجون، لا ما مداريهم خطيه برقبته وبقبر الموتى ما يذب رمانه على ولده، اثنيناتهم ولد ولده ولد بنته داروهم، هو عوفوه خطيه، على مود يباع عليهم شلون، على مود يعرف العراق شلون قلبه محروق، لا شغل لا عمل لا تعيين لا تشكر لا بوك، امان ماكو، عاد العقلة ماكو، كلها تحاربنا، اكو يا عمي صير في ما لا. حبايب قلبي واسفين على الازعاج، كنت نايم والله.